تغلط يا خليفة حفتر، تغلط ترمي un pas نطردقوك، ما كان والو. الجزائر niveau، العسكر تاعها niveau، السلاح تاعها niveau، انت ماشي niveau. نقليولك frites omelette، ناكلوك نريشوك، ما كان والو يا خليفة حفتر. هذه تسمى الجزائر، ما تسماش حاجة واحدة اخرى. ما تدخل احنا باش نوضحوا الامور. هذا خليفة حفتر راهو ادعى بلي هو في الحدود وسعى ويهدد الجزائر وبدا. نقول لك حاجة يا خليفة حفتر، تشوف تدخل النار تاكلك. احنا شوف اليوم يدعموك ولاهم يجيبوك طيارات ولاهم يدعموك وراهم يقولوا لك ادخلوا ديروا، ما عندك ما دير. تغلط يا خليفة حفتر، تغلط ترمي un pas نطردقوك، ما كان والو. الجزائر niveau، العسكر تاعها niveau، السلاح تاعها niveau، انت ماشي niveau يا خليفة حفتر. انت تدخل نعطيوك باش تكون في على بالك، انت راهم يدعموا فيك ناس واحد اخرين، mais بصح حنا كي تلحق لينا نسمروك. ما كان لا خليفة حفتر، ما كان حتى واحد، كاين دزاير و les paras و les commandos. نزهيوك، نقليولك frites omelette، ناكلوك نريشوك، ما كان والو يا خليفة حفتر. هذه تسمى الجزائر، ما تسماش حاجة واحدة اخرى. انك تدخل الجزائر ولا تحب تصغر déjà تحرك ترمي un pas برك راحت عليك. هذه تسمى الجزائر، والجزائر عندها les commandos، عندها les paras، عندها الجيش، عندها كلش، ما تقدرش تزعزع معنا. رد بالك يا خليفة حفتر، نشويوك ناكلوك. بالك تلعبها مع ليبيا وتقول يا الجزائر واعرة. الجزائر شوف ترمي un pas راحت عليك. دير في بالك يا خليفة حفتر، ريح tranquille. حبيت تهدد، هدد ولاد بلادك. حنا ما كاش اللي يهدد الجزائر، اللي يهدد الجزائر ناكلوه ناكلوه. ايوه، الان عقت بيكم، عقت بيكم يا كراغلة. انا قلت يمكن اخت مغربية واحدة متوهمه ولا اخ مغربي واحد متوهم فيما يخص شريط جوليا الجزائرية المجوسيه، ولكن لما زادت الرسائل عن حدها صارت عندي شكوك. ذول كراغله مش مغاربة، صاروا الكراغله يدخلوا بحسابات مغربية نساء ورجالا ويحاولون ان يستدرجوني لما في ادمغتهم المكلخه. انا ظنيت اخت مغربية، اخ مغربي، لكن هذه هجمة كرغوليه جديدة حمقاء وكلخاء لا تمشي علي. وكونكم تبعثوا نسوانكم علي بحسابات مغربية، انا شوف انا عمكم شارف، ما تؤثر في النسوان الكرغوليه ولا الاوروبية، ولو كنت شاب ما غاديش تاثروا علي. فالعبوا غيرها، العبوا غيرها. تنتحلون حسابات مغربية وتدخلون عندي بصفة مغاربة، ويا ابن الكذا هذه الجوليا مش مغربية، او تستدرجوني بشيء من الحيل اللي تديرها جوليا. ها رسائلكم يا كراغله بدون ان افتحها ابشركم كلها في خانه القرود يا قرود، فالعبوا غيرها. بالنسبة امر اخر للمتسلقين على يعني وين كنتوا نايمين لما تكلمت انا دافعت عن المغاربة؟ بداتوا تتملقون وتتسلقون. لا مكان لكم عندي، تاخرتم، فاتكم القطار. يلا يا كراغله وغير الكراغله العبوا غيرها. انتم مش مغاربة اللي قاعدين يكتبوا لي ويحاولون من هنا من هنا. هذه العاب الاعيب ديالكم مكشوفة بسبب حماقتكم. سبحان الله، هو واحدكم يروح للاسواق الاسبانية ويصور يا مروك يا مجرمين شوفوا البنان عندنا، شوف الخيرات، والمكلخ ينسى يحذف الاسعار اللي هي باليورو. مشي بالدينار الجزائري المكلخ. وام كاليخ سيروا ديروها ونعسوا. سي راني في l'hôtel زينة بيتش في مستغانم. ننصحكم ما تجوش l'hôtel هذايا، انا حنبدلو، ما تجوش l'hôtel هذايا parce que عيان يدود، الماكلة تاعو ما تنتكلش، حتى حاجة ما تنتكل. اروح نوريكم شنو شوف الداخل على اساس فيه. شوف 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 نقطع، شوف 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 شوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهضر ولا نقعد ساكت؟ لا دوي. ها تخيل باللي هذا المنظر هذا مقابلو بحر يعوموا الناس مليح. تخيل برك تحوس على السياحة ومن بعد تقولوا الناس ما تروحوش لتونس، ماشي غير لتونس يروحوا يا اصلا. فرنسا راهي امنا وهي اللي رباتنا واعطت لنا هذا الخير. لو كان ما فرنسا راهو الشر يقتل فينا. واش نجموا نعملوا حنايا؟ ابره ما نجموش نعملوها. كونوا عاقلين، ما تتبعوش، ما تاخذوش راي هذو الغالطين. les plages تاع وهران كي دايرين عندك با كشفوا يا الرباني. عندك شغل هادي داروها poubelle. عندك شو الداخل؟ داخل كارثة، خنز يا لطيف. عندك شوف شوف شوف. السلام عليكم يا عباد، فهمونا واش حنا نهضروا على الوضعية نتاع الجزائر كيفاه ولات poubelle délabrée الخماج. راه واحد يقول لي عمي تبون دير عمي تبون دير بلا. فهمونا في هذا الشعب هذا نتاع البلاد مخربه راحت، فهمتي؟ وتقول لي vive عمي تبون، qu'est-ce que ça veut dire؟ Ça peut me foutre moi. هذا الشعب هذا وين نروحوا وين تروحوا mal vomi par tout le monde. عقلية نتاع نمي هذه vive عمي تبون. انا نهضر على situation البلاد تخربت وتجي تقول لي vive عمي تبون vive l'armée، ça peut me foutre moi. السلام عليكم يا l'équipe. هاد الهضرة لازم نهضروها، هادي نهضروا عليها ونبارطاجيوها كامل خاوتي. لاخاطش ستاد اللي كشراهو من الماتش تاع لامسيو اللي غنلعبنا مع لامسيو من الضرب، هام ديك الغلافات اللي درنا بهم تيفوه خاوتي. شهرين ونص ولا 3 شهور ما تنقاش ستاد ديك الكراسة خاوتي. خاوتي حنا نخلصوا يا خو بدراهمنا، نجو نلقاو كرسي ديالنا منقي. شوفوا خاوتي، شوفوا خاوتي وراهو المسؤول تاع الصطاد، وشكون راح يعاقب هذا المسؤول اللي خلى الصطاد هكذايا؟ بلا ما نحكيو على ال terrain، بلا ما نحكيوش على ال terrain، حنا نريحو في tribune، حنا الشعب تاع tribune نريحو في tribune، نهضروا على tribune. خاوتي شوفوا يا خاوتنا، يا المسؤولين حاسبوه، ابعتوه للحراش خاوتي، ابعتوه للحراش خاوتي. كيفاش يا خو الشعب هذا يجي يخلص ticket ديالو باش يلقى الكراسة ديالو هكذايا؟ معليش ماشي الشعب ياك، صطاد جديد هذا عنده عامين من اللي دشا هكذايا صطاد هكذايا. خاوتي بارطاجيو الفيديو، يتعاقبوا خاوتي، يتعاقبوا en direct live، يتعاقبوا كيما العصابة الاولين. هدايا اللي شايد صطاد كيما العصابة الاولين. السلام عليكم، تحية تبون، تحية شنقريحة. عليكم la carte تاع ال vote ما حبش تنحرق سبحان الله. عليكم تحية تبون، نعم للعهدة السادسة، نعم ان شاء الله تبون ان شاء الله. عليكم يا طحاحنا يا المرخص، تحية كش حاجة ان شاء الله. المسكن بلدية البسباس ولاية الطرف يعرفها كل من قصد الجارة تونس فعبرها يمر، هذا حالها طرق مدينة البسباس ولاية الطرف. مهترئة، برك في كل مكان وأوحال تشوه المنطقة منذ سنوات، وضع أثار حتى على أصحاب حافلات نقل المسافرين، ويحدث هذا على مرأى المسؤولين. هذه vous pouvez le constater هنا en plein centre ville، راي الطريق هذا امام السيار. وكذلك اخواننا يعني من الولايات الاخرى نناشد السلطات، وخاصة في عهد السي تبون، يعني ينظرون ياخذوا بعين الاعتبار هذه الوضعية. رانا نعانيو من الطريقة دي، رانا عانينا. تشري car ب 450 مليون، رانا كل يوم في ال pièces، رانا ضرينا. شوفوا لينا يرحم والديكم، رانا ضرينا ياسر ياسر ياسر. وكاين امور اخرى كبيرة، وعندنا مستشفى جديد هذا باش نوصلوا له، رانا نعانيو والله العظيم. نعانيو من كلش ونخلصوا في كلش، انا la vignette، الغرامه، l'assurance، كلش خالص. وعشكينا والسلطات الكل تعلم بالحالة تاعنا لهنا، ما كان حتى جديد. ندخل أحياءها وأزقتها، الاختلاف مياه متجمعة في الطرقات وأوحال أينما تسير تجدها، فلا إنارة ولا أي مشاريع في المنطقة. أكثر من 10 سنوات وهي بالحالة هذه. جاء الوالي شاف، ال maire، أي maire يفوت يشوف يروح، ونحن بالحالة هذه. إنارة عمومية، مشكلة الطرقات، l'assainissement هذه même pas. يا ربي عامك تشوف المياه partout، ما عندك وين تعدي. ارواحوا تشوفوا، راني في غلبة، وراي بنتي ماتت ويا مش ما لقينا منين نهزوها، منين نخرجوها من هنا في l'ambulance وما نجمتش تخرج. راني جايبه الثورة نعطيكم وما ديتش، قلت السماح للجزائر، الجزائر اللي بكيت عليها وعلي، هاني حرة، هاني جزائرية، هاني بنت العرش الغالي، هاني جبناها الثورة، الرقد من الفوق ونحن من اللوطة والرجال مطيشة قدام. ودرك ما ندي شيء، نعيش زيك، كون ندري عليها نعيش زيك، اما ما نجريش عليها. الواقع معروف والحال يشاهده الجميع إلا أصحاب القرار، فهم لا يبصرون حال البلدية ومواطنيها. وهيك وصلنا لاخر الفيديو. يرجى تفعيل زر الجرس لمشاهدة المزيد من الفيديوهات.